يا السلام عليكم les amis les amies، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا في صحة جيدة ان شاء الله. اليوم vlog جديد معايا هنايا في هاد البلاصة هادي. المهم انا جاي من سلا وغادي لواحد البلاصة عاوتاني نوريها لكم. اكتشفت واحد البلاصة ولكن وقفت في هاد البلاصة هادي باش نوريكم. انا جهة البرج محمد six la tour، جهة la tour. المهم هما غاديين avancés في les travaux. ها هو راه بدا كيبان، ها هو هنا كاين الواد ديال بوركراك، ها هو راه دايز من هنايا، ها هو الواد وها هي la tour. قلت ضروري نوقف ندير شي وقيفه هنايا عاد نكمل الطريق. هنايا الغابة، هنا الشجر. المهم هذه هي الطريق اللي كدي جهة مرجان ديال بوركراك، وهانتوما معايا غناخدو البيكالا وغادي نمشيو. ها هو المنظر كي قلت لكم، كنت دايز من هنايا وقلت ضروري ندير شي وقيفه هنايا نشوفو la tour فيها منظر واعر. اليوم الجو زوين، 27 degrés، الصهد. حنا في نوفمبر، le 6 نوفمبر. oui اليوم الذكرى ديال المسيرة الخضراء، اليوم الذكرى 49 ديال المسيرة الخضراء. اليوم un jour férié وقلت ضروري ندير واحد le vlog باش ما نبقاش نغبر. يلا خليكم معايا نزلوا البيكالا ونشدوا الطريق على بركة الله. Peace. Yo les amis les amies، احنا سدينا الطريق دابا. هذا هو مرجان ديال بوركراك، هو هنايا à droite. ايوا هما الشوارع مزينين بالعالم المغربي، ها هما. يلا وحنا غاديين في الطريق وانتم معايا. Yo les amis les amies، احنا دابا كنتواجدوا في شارع النصر. عرفتي كي تيكون هذا بالليل بالضواو تيكون زويون، يا سلام يا سلام عليك. حنا كنتواجدوا بالعاصمة، في القلب العاصمة. Yo les amis les amies، مرحبا بكم في الحديقة ديال هيلتون، وهي سميتها في الحقيقة حديقة بنو سينا، ولكن معروفة بزاف بهيلتون. المهم اللي جاي اللي بغى يجي راها ساهله، غادي تجي في الترام من سلا حتى ال station ديال الامم المتحدة Nations Unies غير ب6 دراهم، وغادي تمشى على رجليك بشي 5 ديال الدقائق ولا ما même pas 5 دقائق، وها انت هنايا. منظر زويون يعني ديال العائلات، يعني كنشوف هنا الناس نقيين، يعني ناس زوينين محترمين. الواحد الا عنده شي anniversaire ولا واحد بغى يجي هنايا يدير تغدى هنايا pique-nique، ولكن تجمع داكشي اللي خليتي باش تخلي بلاصتك نقية وزويونه. واللي بغى يدير يجري ويدير sport، هذه احسن بلاصة عندي هي هذه هيلتون، واعرة بزاف بزاف. يلا احنا غادي نكتشفوا هذه البلاصة هذه، تكتشفوا معايا. المهم انا ديما هنا كنجي لهنايا، ولكن قررت باش ندير فيديو هنايا، واللي ما كيعرفش هذه البلاصة يجي لها، راها جات في الرباط وبالضبط في السويس، راه زوينة. زوينة بزاف. يلا مرحبا بكم. يا les amis les amies، هنايا في هيلتون كنلقاو التيرانات ديال الكره، الجمعيات هادو ديال الفاتح ديال توارقه. ايوا مزيان هنا، c'est bien الدراري الصغار باش يتعلموا حاجة زوينة، ما كاين ما احسن من الرياضة. ايوا باش يطلعوا sportifs ويبعدوا من اي حاجة خايبة. زويون هنايا، منظر جد رائع. هما كاينين شي 4 ديال التيرانات زويونين. يا les amis، بغيت نوريكم واحد المنظر اللي زويون هنايا بزاف. ها هو دايرين واحد النافوره هنايا، يا منظر زويون، الواحد غير يسمع غير هذا الصويت هذا، الواحد راه يرتاح. المنظر فيها زوين. انا منظر فيها رائع. انا ننظر من الجهة الاخرى، ها هي من الجهة الاخرى كما قلت لكم. شتي المنظر هنا كي داير، منظر زوين. هنا كاينين الدراري الصغار دايرين les jeux ديال الدراري، كاين يلعبوا، يعني كاينين مجهزين هاد l'espace هذا زوين. يا سلام، الهواء نقي، حنا في وسط الطبيعة. سمع واحد الصوت كيعجبني، هاو طق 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 طق، كتسمع هادشي واعر. يا سلام، كاين ما احسن من الطبيعة، الواحد يجي يدير الرياضة. لقيتي شي وقت خاوي، اجي دير الرياضة، اجي دير la marche، اجي دير الرياضة. ما كاين غير l'énergie positive ان شاء الله، باش يعني حتى عقلك الا كان عامر كتخوي داكشي وكتعاود تشارجا من جديد. اجي وديروا الرياضة فين ما تلقاو شي ساعة ساعتين، اجي خطفوا. مرحبا بكم في الغابة ديال هيلتون، راه دخله فابور، غير اجي دخلوا، ولكن حافظوا على النظافة ديال هذا المكان الجميل. احنا دخلنا واحد البلاصة اللي زوينة بزاف، فيها واحد المنظر اكثر من رائع. هاو زويون هاد البلاصة هاي، كاين ستفين هاد الشجر، هاو ستفين بحال السردين. زويون هاد البلاصة هادي. هنايا هنا ديما الواحد يجي عوال يدير les mouvements وهذا، ماشي يجيب السبرديله ديالو ويدير les mouvements. هنا ديما كنجي كندير les mouvements هنايا، طاق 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 طاق، كدريبلي دريبلي، زيد زيد، ايوا. شي واحد groupe ديال les Sénégalais ولا ما عرفت منين، دايرين l'anniversaire مجموعين كاملين تمايا. إيه هو منظر زوين، يعني واحد الا سالا من واحد البلاصة يخلي البلاصة كيما لقاها، يجمع كاع داكشي اللي حطو داكشي باش تبقى الطبيعة زوينة ونقيه. حنا تقريبا راه درنا دوره كاملة على هاد الحديقة الزوينة، حديقة بنو سينا والمعروفة بغابه هيلتون. ها هي البيكالا، يلا بينا. Yo les amis les amies، احنا راجعين بحالنا، الله يجعل شي بركة. يبان لينا تما البرج la tour، وهنايا اللور راه كاينه شله. المهم راه كنوعدكم ملي غادي نجي نصور شي فيديو، نصورو شي vlog في شله ان شاء الله. هنا كيوصل الاخر ديال ال vlog ديالنا. ما تنساوش تابوناو وتخليو لي les likes و les commentaires ديالكم، الاراء ديالكم كيفاش جاوكم هاد les vidéos بحال هكا. انا شخصيا عجبوني بحال هكا، نبدا ندير هكا نوريكم البلايص في الرباط، في سلا، اي بلاصة، ونبارطاجيها معكم. المهم خليكم على خير وتهلاو ليا في راسكم، وكان معاكم يونس. Peace.